ناس زوينين، ناس اللي باغيين شقه منطقة سيد رحال الشاطئ، الشقة اللي بالتيراس. جبت لكم اليوم هاد l'appartement اللي ال métrage ديالها 72 mètres carrés، فيها جوج بيوت نعاس، صالون كبير، كوزينه وحمام وواحد التيراس اللي تبارك الله كبير. غنبداو دابا من l'entrée ديال الشقه، l'entrée ديال l'appartement اللي جا الباب blindé. شوف معايا l'entrée ديال l'appartement، راه الباب blindé ديال blindé تبارك الله. على l'entrée كتلقاو تبارك الله هاد الصالون اللي جانا كبير تبارك الله ومتيسع، جا مربع هاد الصالون. شوف معايا تبارك الله، الصالون راه كبير ومتيسع، جانا على l'entrée ديال الشقه. هذا هو الصالون تبارك الله. نمشيو من الصالون غادي نمشيو directement la cuisine équipée، نمشيو direct la cuisine équipée. هنا la cuisine équipée جاتنا بلاصة الثلاجه ب la hotte ديالها و fourneau والفران، بلاصة ما كاين الصابون. هادشي غيجي équipé مع la cuisine. نمشيو directement من la cuisine نمشيو directement terrasse. تبارك الله تيراس اللي جانا كبير، اللهم بارك. تيراس اللي جانا جلسه تبارك الله كبيره. شوف معايا تبارك الله، دايرين بحال الجليسه هنا ترتاح. مع التيراس اللي جانا بهاد البالكون تبارك الله كبير، تيسح الطبيعه. هنا عندنا branchement ديال ال chauffe-eau، وعندنا تقريبا بعيد على البحر تقريبا هاد l'appartement شي 10 دقائق على رجليك. شوف معايا البحر تبارك الله، راه البحر قريب لهاد l'appartement، 10 دقائق على رجليك la plage. نمشيو من التيراس و la cuisine غادي نمشيو directement les chambres. عندنا deux chambres، chambre وليدات و chambre parentale. نمشيو دابا نبداو ب la chambre parentale اللي كتجيب واحد الجليج بحال اللون ديال ال parquet. شوفوا معايا تبارك الله، هادي chambre parentale كتجينا بهاد اللون ديال الزليج تبارك الله. l'appartement مشمشه نهار كامل. شوف معايا البلاكار، كاين فيها البلاكار هاد la chambre parentale. نمشيو من la chambre parentale غادي نمشيو direct la chambre ديال الوليدات. هنا une chambre ديال الوليدات تبارك الله حتى هي كبيرة ومتيسعه. عندنا البالكون في la chambre ديال الوليدات تا هو تبارك الله راه كبير، فيه جليسه. chambre ديال الوليدات فيها البالكون تبارك الله على بعض ال chambre. هادي chambre ديال الوليدات، الزليج راه 60 على 60، كاين LED، كاين les spots، كلشي كاين في هاد l'appartement. نمشيو من la chambre ديال الوليدات غادي نمشيو directement la chambre parentale، عفوا الحمام الرئيسي ديال الشقه. هنا l'entrée ديال الحمام الرئيسي، شوف معايا finition راه رائع. ديال الحمام الرئيسي ديال الشقه. الناس زوينين، هذه هي l'appartement. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم l'appartement اتصلوا بيا نعطيكم جميع المعلومات على هذه الشقة، حتى الرقم ديال صاحب هاد l'appartement. شكرا على المشاهدة، الله يسخر لكم، ومرحبا بكم مرة اخرى منطقة سيد رحال الشاطئ. نذكركم بالثمن وال métrage. ال métrage ديال هاد الشقة 72 mètres carrés، فيها 7 مليون ديال الدعم، بالدعم كتبقى ب 49. اما الثمن العادي ديال هاد الشقة 56 مليون قابله للنقاش. شكرا على المشاهدة، الله يسخر لكم، ومرحبا بكم مرة اخرى منطقة سيد رحال الشاطئ.